بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم والسلام عليكم. جبنا لكم les modèles كما عودناكم، كما تدخل حاجة جديدة نبارطاجوها مع خواتاتنا باش غير من دارك وتشوفي جديد بلا ما تضلي تشقي حتى لهنا، وتشوفي غير بالتليفون وتشوفي. طلعونا غير شوية الفيديو باش نبارطاجو معاكم les modèles اللي دخلوا اليوم. دخلت هذه الروبا طويلة شابه بزاف، manches longues ب l'élastique، ب l'élastique هنا في اليد. المهم هذه الروبا شابه بال volant من تحت، هنا تجي بال volant، ça y est ما تجيش رايحة دايرة غوب كلا غوب، والسومه تاعها قل من 150. ça y est هذه السومه تاعها قل من 150 mille. بارطاجو معنا غير les vidéos، بارطاجو معنا الفيديو باش نبارطاجو لكم معاكم، بارطاجو معنا الفيديو باش نورو لكم les modèles. سمحوا لنا parce que هذا وراني جاي من السوق راني عيان. هيا شيرات بارطاجو بارطاجو باش نبدو معاكم. طلعونا غير شوية ال live باش نبدو معاكم les modèles. هذه القطرية ولا ال V ولا سميها كيما تبغي، ال tissu تاعها في الفيديو يبان باللي شباب، غادي كنت تلمسيها في يدك حاجة واحدة اخرى. دخلت هذه اللي فيها الورد هكا في ال col، ودخلت هذه simple، هذه سومه وهذه سومه. المهم دخلونا les modèles بزاف، قلنا لكم toujours من نبغوا نجيبوا حاجة جديدة نبغوا نوروها لكم نتوما الاوالا. بارطاجوا لنا غير ال live باش ما يتقطعناش وباش نبدو لكم. الحمان راه اليوم الشعب راه كيطلع الحمان. شيرات بارطاجوا معنا ال live باش نبدو لكم. partage ما راش عجبني، زيدوا زيدوا بارطاجوا دقيقة، انا مبلايني دقيقة مدام. هادي la robe كيما قلت لكم شابه بزاف، تجي manches longues يديها طوال باللاستيك باش ما تطلعش، باش رقاله طلعتي يدك ولا ما تطلعش معاك، تجي هنايا مقدوبه bien. toujours اللي تقسي على البلاصة رانا في قنبيطه، قنبيطه وهران، في قنبيطه عند ال marché exact. سقسي على بوتيك ابراهيم يورولك. شديت خلينا نبدو، غادي نبدو لكم بهادو les modèles midi. هاي هادي تجي هاكا في اللبسه، تجي هنا مقدوبه، المهم ب la finition شابه، ماشي هذيك ال finition العيانه، même tissu تاعها شباب بزاف، و les couleurs اللي فيها كاع شابين. هاي روحي منا بعيد، يجي فيها ال blanc، فيها بزاف les couleurs، حنا غادي نوري لكم غير لقطة هكا و ça y est من la couleur تاعها. فيها هذا ال blanc، فيها هذا violet، راك تشوفي كي دايرة les couleurs اللي فيها، les couleurs réelles زعما ماشي les couleurs هذوك شاهبين وكاع، فيها les couleurs vrai شابين، وجاية لباسه تلبس، تجيب les tailles. هاك الموديل الكتان تاعها هذا شباب، كاين هذا deuxième motif تاعها، هادي تجي demi-manche، هادي تجي manche casquette اللي وريناها لكم الاولى، تجي manche casquette، هادي تجي demi-manche، manche تاعها طويل في اللبسه يبان parce que تجي طايحة هي. فيها هذا violet هنا مخدومة بال brodé، ça y est هذا ال brodé مخيط، هذا ماشي ملصق بالكولا ويطير في الغسله، هذا ال brodé réel، brodé مخيط. فيها بزاف les couleurs، حنا ورينا لكم غير هادو les couleurs هكا غير باش تشوفي الموديل وصافي. يجي standard هذا ال modèle mais يوافي toujours، هادو les يجو standard يلبسوا ال grande taille ويلبسوا ال petite taille، petite taille يجي طايح عليها هكا في les manches في les épaules وكاع، و grande taille يجيها normal. ça y est هادو هذا موديل غير كيما الاول صافي، ولا يجي هنا مورد، هنا فيه هذا اللقطة تاع ال fleur بلاصة toujours رانا في قنبيطه exact عند ال marché. سقسي على بوتيك ابراهيم يورولك. ولا راني نشلابي عليكم في الهضره، يسمحوا لي parce que قلت لكم راني عيان، ما عنديش بزاف ملي جبت السلعة هذه. OK هذه كده هاي الورده هذه، هذه الورده مبروديه على حساب la couleur تاع la robe. ال violet يديروا لك ال violet، ال rouge يديروا لك الغوج. المهم هذه شابه بزاف. ودخلوا هادو les modèles. هذه كانت كاملة، هذه كانت كاملة عاودت توفرت. هاي هذه تقسمنا عليها بزاف، كانت كاملة عاودت جات ب les couleurs تاعها كاع، اي couleur تخطر لك في بالك راهي كاينه في هذا الموديل. دخلت غير قصيرة، طويلة ما بقاتش، طويلة كملت. والسومه تاعها راكم تعرفوها. نبارطاجي شوية معاك ولا والو؟ شي تبارطاجيو لنا غير live باش ما يتقطع عناش، نوري لكم les modèles اللي دخلوا لنا اليوم. المهم هذه فيها بزاف les couleurs، فيها ال jaune، ال rose، ال bleu. كاين les couleurs اللي ما قديناش نوريهم parce que قلت لك فيها بزاف les couleurs. صاي نروحو لهذا الموديل. هذا ثاني كان كاين، هذا كان كاين وما بقاش، عاود توفر. هذا شبه بزاف، هذا الدواء منه ما شاء الله كمل، عاودنا دخلناه اليوم. هذا ال tissu تاع كي داير تاعه، هذا قال لي داوه زعما عاودوا ولاو على جاله وشكروه زعما شباب. ها ال bleu وها ال rose. هذا راه كاين، هذا ثاني كان فيه الطويل والقصير، دخل اليوم غير القصير، طويل ما كانش. وعندنا هادو les modèles décolleté، صايد غادي ندخلو في les modèles décolleté. هادي ستالي من تحت قداه، هادي تجي كلوش، هادي ستالي من تحت قداه تجي cloche، grande taille، لباسه غاية فيها. هادي ثاني فيها بزاف les couleurs، قلت لك هادي اللي تحتها اللي تجي كلوش. دوك نوريكم موديل يجي normal فيها les couleurs غير السم، les couleurs تاعها كاع شابين، كاع تجي مخلطه هي، يعني les motifs تاعها كاع شابين. ما وريناها لكمش كاع، ورينا لكم غير لقطة. زيديني تشوف هادي كيفها في ال décolleté، mais هادي ما تجيش كلوش كاع كيما الاخرى. هادي ثاني شابه ديرون، هادي شابه بزاف. هادي 100 3 270. هادي فيها ديكولتي اللي وريناها لكم، هادي 100 3 270. وفيها demi-manche اللي وريناها لكم دروك ديكولتي. هادي الزوجة تاعها manche ثاني 100 3 270. من تدي 3 يقام لك 90000. موديل شبابها. عطيني هذيك l'orange نوريها لهم. 100 3 270. رانا في قنبيطة exacte عند ال marché. سقسي قلت لك اي واحد على ابراهيم يوريه لك. دروك غادي ندخلوا لكم في la robe. لا صار شديت فيها وراح يقدم لهم وريهم la robe. دقيقة مدام، دقيقة، لا دقيقة. هذه la robe كيما قلت لكم تجي مقدوبة في اليدين، تجيب ال volant تاعها من تحت، لا مخيط منا تشوفي خير. المهم هذه مخدومة bien، السومه تاعها اقل من 150 الف. صاي و toujours سلعه اللي نوريها لكم هنا راهي كاينه. هذه والله على جالها بغيت ندير فيديو. سلعه كاع اللي نوريها لكم هنا راهي كاينه في شوكو حانوتنا الزاوج. هذه غوب ما شاء الله، والسومه تاعها لبس يا القليل، روحي عند خوك يقلشك ويلبسك. صاي هذا شباب بزاف هذا الموضوع، وفيه les couleurs، les couleurs و les motifs. انا قلت لكم في قنبيطه exacte عند ال marché. هذا اللي يديه يجي هكذا هذا. هذا يجي مقدوب هنا في هذا من تلبس. كاين بزاف محجبات يبغوا هاد اللقطة، يجي هنا مقدوب، هذه من طلع يدك ولا هذا يقعد لاصق، وتجي grande taille، تجي تلبس grande taille. السومه تاعها اقل من 150. وفي اللبسه هاك يجي. كاين نزيد نورو ال motif، كاين بزاف. واش كاين هادي كده؟ هذا الموديل واحد اخر، هذا يجي فيه هذا جوج كردونات هكا باينين. المهم السومه كاع كيف كيف، فروح الحانوت تلقاي بزاف les modèles معلقين، ما قدرناش نورو لكم كاع les modèles، وما قدوش نورو لكم كاع les modèles في فيديو واحد. انا chaque fois قلت لك كون نجيب حاجة جديدة نبغوا نبارطاجيوها معاكم. مرحبا بكم، ورانا toujours في قنبيطه عند ال marché. سقسي اي واحد على ابراهيم يجيبك حتى الحانوت. والسلعه اللي راهي كاينه هنا راهي كاينه في شوبو. هذه قلت لك la robe ما تراطيهاش صاي، وراه كاين les modèles منها normalement غدوه ان شاء الله ولا ما غد يزيدوا يدخلوا les modèles. دارت اقل من 150 mille، ودخلونا هذا في les robes ما midi ما طوال، والسومه تاعهم تاني غير تم. مرحبا بكم وبارطاجوا معنا الفيديو والسلام.